ما شاء الله تبارك الله، يلا عافو. يلا جاهز. عاشا والله. تعيش. يا مال العز. جاهزين جاهزين. جاهزين ان شاء الله. اوه يا سلام يا سلام. اوه بعد هنا معانا او هذولي بكجاتك. ما شاء الله تبارك. خل تمد ايدك انت. وشو وشو يا ولد هذا يمد يده على اغراضي يا رجل. من؟ انا شفت الكرتون هذا بس. ابعد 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 اطلع. يا رجل يمد يده على لا اغراضي. ترفع صوتك. اي لا يمد يده. خرعت انا ما ادري ايش السالفة. وشو؟ يا رجل يمد يده على اغراضي. وش بلاو؟ اغراضه اغراضنا وش لازم نشوف. لازم نشوف. يا رجل يا رجل يا رجل وش تبي انت؟ بشوف. لا لا خصوصية هذه. الله صارت عنده خصوصية. صار عنده خصوصية. الله. الله. اقوم مكان ينام وبدون مفتاح بالغرفة. جد محمل الروح. محمل الروح. نلقط وراه وحنا على قولتهم بنرتب له. كان ينام بالصالة. ايه عندي خصوصية. صار. كبرت انا. الله. كبر. ايه الله يدي. صار رجال. صرت رجال. غاتر للحين باقي لك تطعيمات. يمين صار فروا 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 فروا. شكلك ودك تصحصح انت. ودك تصحصح. تقول لا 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 تقول لا لا. يا ذكي والله ذكي. قهرته والله قهرته. ما شاء الله تبارك الله. يلا جاهزين. بسم الله توكلنا على الله. متحمسين للرحلة. متحمسين يا صيد. بسم الله توكلنا على الله. الشباب سبقونا. سبقونا شباب. الحقهم. نبي نلحقهم باذن الله. لا يروحون. لا يروحون. اقطع على الباص. اجعس. الله شوف ادعي لك بعصر الجمعة. الله يجزاك الله يرزقك زي اللكزس هذا. زي هذا. اي والله حتى لوحته مميزة. هو على اسمه اللوحة. إيه. انا ودي على اسمك. ضري. ضري. ضري شلون يعني, شلون ضري؟ يعني زي اسمك ضاري. ضري. شوف وقف وقف انصدم. وش الضري يا ولا فلح. فلح. يعني ضري فلح كذا فهمت؟ لكزس على لوحة إيه. زي اسمك. إيه لا تدعي لي، ادعي لي بس لكزس بس. اللوحة لا تشيل هم. جيب لي يا جليدي. يقول لي سعد شلونك خويه؟ اي ما عندي خبز اسمه سعد. قلت له والله ابد بخير الحمد لله. قال والله انه رجال معترف، قلت ليه لازم تسوي لي خصم عشان سعد. فسعد حاب اوجه لك رسالة الله يطول عمرك. قصر سعد. ما قصر الله يجزاه خير. الله يبيض وجهه. اي والله سوى لنا خصم والله. تعرف انت سعد؟ ايه عسيري. عسيري اعرفه. قال طبخت؟ قال ايه. قال طبخت بكوسه؟ قال لا، قال اجل ما طبخت. ما طبخ. ما طبخت. لازم كوسة. اهم جينا كوسة بالطبخ. يا سلام يا سلام. ما شاء الله تبارك الله. عاش والله عيال. يا مال العز. يا شباب. ما شاء الله تبارك الله. طلعتنا اليوم نفود يا جماعة. ها؟ ابشر بالعز. ايه ابشر بالعز. عاش. ابشر بالطلعه. عاش. هلا بالطلعه. هلا بك. والاجواء زينة. زينة. وزقرت وستانسه. مستانسة. وشوف الوناسه. وناسة. وفش الكفرات. إيه. عشان ندخل. يلا. ما شاء الله تبارك الله. انت ليه ما تساعدهم انت؟ الواحد ماسك له كفر ما شاء الله. عاشوا والله عيال. عاشوا. تبي نسم عنك. في احد هنا؟ ايه ابو جنيدي. ها ابو جنيد. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. ايش تسوي انت؟ ابي نسم هذا معه. لا لا ما له دخل. هذا spare يا غبي. اساعدهم. ما شاء الله تبارك الله. تجود يا ضاري تجود. تكفى لا نغرز يا صيد. لا يا حبيبي. ما بقى الا اصيل يغرز يا حبيبي. لو تغرز ايش تعمل؟ انزل جنيدي. خلاص يحفر. والله الشرع. ركز الله يهديك. بعيك حاجة عندي. وشو؟ تنتظر انا اغرز؟ اي والله تلقى سمعت وقف الموتر. لا ما عليك جزء. عاش. ما شاء الله تبارك الله. وشو؟ ممتاز. ما في احلى منه. لا اله الا الله. ما شاء الله تبارك الله. سلام يا سلام. هذا موقعنا اللي راح ننزل به خلاص هذا موقعنا. ان شاء الله. بسم الله. بسم الله. وش تقول؟ أقول في شيء يقولوا بالباب. يعني كيف احرص نفسي، مدري كيف يسمونه. اذا نزلت بخلا بر، قل اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اعوذ بالله من كلمات الله لا، التامات. اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اعوذ بالله بكلمات الله. اعوذ بكلمات الله التامات. اعوذ بالله من الكلمات. يا ابن الحلال. اعوذ بكلمات. اعوذ، يعني بيفهم منك ما فاهم مني. يعني قاعد اقول غلط انا. اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. شوف. اعوذ بالله من كلمات. قل اعوذ اعوذ بكلمات بكلمات الله الله التامات التامات من شر ما خلق. من شر ما خلق. يا سلام. كلمات. ينطق ينطق. شو انا كلمة؟ بس في كذا التقليد يعني. ايه. انا عارف أمثلة. يلا وش هي؟ اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. يا سلام يا سلام يا سلام، صحيح كذا. عاشوا والله عيال. عاشوا. عاشوا. والله ونعم. والله اما ونعم. العز كفو. ما شاء الله. في واحد هنا ها؟ محفر بهذا. وين؟ من رايح جاي. واحد مفحط. ايه ما ادري من اللي انطرد تو، جنيدي ركض راح على اللون. بس من طرده ما ادري. ونعم. يا سلام. الطبخ عند ابو خالد. خلاص خلاص. عطوا الامانه. عبد منتهي منتهي وضع منتهي وكاد. وضعه. يا ما لا والله وكاد. وكاد عند ابو خالد خلاص. يا كثير اخي، عز الله ونعم، عز الله ونعم. الحين تبيني اخليه صف كذا ولا مربعات؟ ها؟ تبيني اخليه الشكل مربعات ولا هرمي؟ الفحم. ايه. الفحم لا، خلوه مستطيل على الدائري. ايوه. لا تخليه لا مربعي ولا. تبيني اسطرك يا جنيدي؟ ها؟ تبيني اسطرك؟ والله صح. يا يسألك طيب ويسألك. اصبر، لا تضرب لا تضرب لا تضرب ولا لا تضرب. شلون خليت الشكل؟ هرمي. هرمي. هرمي هرمي حطيها. يا سلام، زين الهرمي. اي عشان يشب من تحت وبعدين يبدا من فوق. يا سلام، هذا اللي قلت له. ايه انا قلت له بسطره. وهو فاهمها. هات صب قهوة على الشاي. إيه. للحين ما سويت قهوه، اصبر يا رجل. يا ولد. يا ولد يا ايش بلاكم انتم؟ عزاز النفوس اللي من الضيق ما يشكون، ليا ضاق ولد الهاشم شكة البراه، وانا متعادب. هلا بالعيال. يا هلا بك. حلوين. هلا بالغالي. يا ملالعس. يا مرحبا. كحيلان والله. اي والله ونعم. والله ونعم. رجال على كيف كيفكم. تقهوى يا ابو خالد. ها؟ إيه. وش اللي بس؟ بس قاعد بفمك تمره تقول بس. أيوة. تقهوى تقهوى. اقدر. رجل تقهوى. والله التمرة حلوة. خليه يقدر خليه يقدر. راجع بالعافيه تقهوى. انكسر. اقدر. يا رجل خلصت التمر عليه. يا هلا. يا هلا بك. أخباري. عاش والله. بس اي والله بقدر. عاش والله، ما شاء الله تبارك الله. هذا فنجان البراري. الله الله. البراري البراري. قدعت. والنفدان. ايوه قدعت اللهم لك الحمد. بس بس. اوه هذا هبه ما شاء الله تبارك الله. اقدعوا يا عيال اقدعوا يا العافيه. والله حلو. الرجال واقف تبغاك تخلص فنجان. خله. يا ما عافية، عاش والله صيد. يا فيك. عاش والله. ليه متجلس انت؟ لا مرتاح مرتاح. ولا معزب يعني واقف ولا؟ والله تجلس والله لا تجلس. لا لا والله لا والله. حلف. مرتاح مرتاح. حلف حلف حلف. عشان حلفك ها. عشان حلفك. تقهوى مطول انا. تقهوى خذ راحتك. خلاص. بياكل من البسكوت لا تحرمه. خله ياك خله. خذ راحتك. بس بس بس. بس يا حلال. بس. احترق. عطنا ما بسم الله عليك. اعوذ بالله. اسلم بن ناصر، شو يقول الشاعر؟ تسلم. يقول الشاعر: يقول ما بارت اهدافي ولو ان الزمن بار. بار. العزم مثل البحر ما له نهاية. سلام. ذقت الخساير والعزاير والامرار. رار. وسقت العمر كله علشان غاية. غاية. ما يصنع التاريخ من هاب الاخطار. نشد. ولا رقى في قمة المجد تايه. تايه. ولا يعلم الانسان عن بعض الاقدار. كدا. يمكن بعد خط النهاية بداية. بداية. يا سلام، صح لسانك. صح بدنا. أعوذ بالله، وش اللي على راسك؟ ايش ضايع؟ لا لا لا، ما في شيء، ما في شيء. لا تتحرك، لا ما تتحرك، في شيء، لا ما في تتحرك، قل بسم الله. بسم الله، ما اتحرك. عليك، ما عليك، سهل. ما في شيء، ما في شيء، عادي. عادي. آه! كلني. طيب. حبيب هذا. طيب احنا قرصته فك سبرنت من عنده. بالله. يا قرص. ها لا لا، شو اسمه؟ ها اسمه العضاض هذا. اتوقع هذا العضاض. ويا طيري يا طيري يا جرادي يا جرادي. طبعا الجائزة 200 ريال. التحدي واضح عيال. عندكم هالدائرة الخضراء هذه، اللي يطلع برا الدائرة يخسر، يطلع برا. حلو، يلا. واللي يطيح بالارض يطلع برا. ما تطيح. مضبوط؟ حاول. والله مو مضبوط. وشو؟ ابو خالد يا رجل، جاب ولا معنا. استسلم. ابعدوا عني. اسمعوا، اخ واحد البقاء الاقوى، اخ واحد يبقى ياخذ الجائزة. انتهى الموضوع. واضحة؟ واضح. السناب اللي بعده، اخ واحد يبقى ياخذ 100. جاهزين يا عيال؟ 1 2 3. ابو خالد اصيل برا، اصيل برا. ابو جنيدي، ابو جنيدي برا، برا ابو جنيدي. ابو نايف برا، برا. ابو ناصر، ابو ناصر، اصبر يا ابو ناصر، اصبر، اصبر، اصبر يا ابو ناصر. لا غش، غش يا ابو خالد، غش يا ابو خالد، غش. عادي، استخدم الكرت الذهبي. يخلص عطا. غشاش يا ابو خالد. عطا. تضربون بعقالي بعد. تضرب. عطا عطا ابو ناصر 50 50 50 50. ايه. اجل الف مبروك، الف مبروك. 50 50. انا بداية ال game إيه. ما ادري من دفة، طلعت برا دف يا رجل، مو مساعدة. انت ما تشوف رضاضك هنا. اي والله اسمع شوف ليت. تعال يدفك ابو نايف. انا مدفوع، انا مدفوع. اصبر يا ويله، الحين يضيع، الحين يضيع ولدنا. وينهم؟ المشكلة كلهم ما يشوفوه. هذا ركض تتكلم بالحلم. جد. وجهي وجهي وجهي. عاش والله ابو ناصر. تعيش يا فهد روح. ما شاء الله تبارك الله. اللغز يقول. اسلم. عندي لغز يقول وش حمامه فوق بيت لعبها لعب سيف. ايوه. اذا بغتني ما بغيته، واذا بغت غيري بكيت. هذا اللغز. وش حمامه؟ اي والله. فوق بيت لعبها لعب سيف. ايه. اذا بغتني ما بغيته، ايوه. واذا بغت غيري بكيت. جاوب. حمامه. غلط. المكسب. المكسب غلط. ها ابو ناصر. ها؟ ارمعه. والله ما سمعت. مغبر ابو ناصر. الرزق. الرزق. غلط. لا. شبكة. لا، فكروا يا عيال باللغز. اذا بغتني ما بغيته. الدوام. غلط. جماد هو. ما لا. واذا بغى غيري الوظيفة. الوظيفة؟ اي اذا بغت غيري بكيت، واذا بغتني ما بغيتها. ما تبي الوظيفة انت. انه غثيثه يعني، بس لا، انه غلط. لا. طيب طيب. الحظ. الحظ. لا غلط. القرض. لا غلط. السلف. السلف. السلف غلط. طيب حول السلف. لا. السيف. السيف غلط. ها؟ المزح الثقيل. ولا المزح الثقيل. الزعل. الزعل لا غلط. وشو؟ خلاص توفرت الكمية يا ضاري. ما شاء الله تبارك إي الله. والله. كمية جديدة. كمية جديدة. وراهية. ان شاء الله. يا سلام. ان شاء الله ان راهية ولا ومضبطكم بعد بعرض. بس اول شيء بنعرض لكم ال package مرة ثانية. هذا نفس ال package اللي قبل. اي 10 منتجات. يا سلام. من طبعا يا بكرة. جماعة المرة اللي فاتت ما شاء الله تبارك الله sold out. ايه ما شاء الله. هذه المرة يا جماعة توفرت كمية جديدة. إيه زي ما تشوف 10 منتجات، مقلب الريحة، الفقاعات، عبارة عن مقالب. إيه. زي الصندوق هذا ايضا. الصندوق. هذا نعم. هذا الحين ال package ما هو حق شو هذا اسمه؟ جديد package. هذا جديد. اي يا سلام. ممكن امسك. إنه- ها اوه يا سلام. كله 10 منتجات عندك. اوه هذه وش نوعها اللون؟ هذه خليت منه نوعين، نوع يجي كبير ونوع صغير، الصغيرة انا عجبتنا هذه، تقول سكين خضرة. الصغار هذه صغيرة. يا سلام. حلوة. ما شاء الله تبارك الله. هذا نفس ال package اللي بالمرة اللي فاتت. اي نعم، مقلب الوشم. مقلب الكهرب، الوشم، الافعى، الريحة. 10 منتجات بال box هذا. يا سلام. هذا box المقالب يا جماعة، تكلمنا عنه بالمرة اللي فاتت وقضت الكمية اللي اعلنا عنه. هذه كمية ثانية. اي جينا بكمية ثانية وممكن ان تخلص. تكفى. ف ترى هذا واعد انت. واعد ال package، بس ما وين نظاراتي؟ النظارات ما نظاراتي أدري. طيب. النظارات ما وفرتها. لا للان ما وفرتها والله. باذن الله بوفرهن قريب، ولكن لو وفرته السلحفات موجودة السلحفاة؟ موجودة بالمتجر. بالموقع الحين. نعم. يا سلام. وال package موجود وال package عليه عرض. ايوه. لو إيه. تستخدم كود KSA 95 اليوم الوطني. ادعس. الله. ايوه. اليوم الوطني سويت عرض، استخدم كود KSA 95 راح يكون يخصم لنا 95%. ها؟ ايه yes ها يلا. قدم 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 يا اصيل. اصيل وشو؟ خلاص يلا لا احد يستخدم الكود يعني. كنسلته. لا صحيح صحيح. ها استخدم الكود. حلو. راح يخصم لك التوصيل، يطلع عليك مجانا. حلو. وال package راح يطلع عليك 195 ريال. ايوه يا سلام. اي نعم، يعني انت كذا كسبت التوصيل مجانا وال package يطلع عليك ارخص 195 ريال. 195 المرة اللي فاتت بنعلن ترى 180. ايه هذاك عرض خاص. هذاك عرض خاص. انت بداية مشروع هذا. هو سوى عرض رفع السعر. والله لا يا حبيبي ما تنصب علينا هاللون، ما تنصب لا علينا. والله باي والله صدق. 180. لا ما اقدر. مع نفسك. هذا صخر عرض. صخر يا جماعة، ترى هذا عرض غالي. اصبر، المرة اللي طافت بداية مشروع سويت لكم يعني ضحيت. ها ضحيت والله إيه. بعت كذا. خسر. لا ان شاء الله ان شاء الله ما من خسارة. لا خسارة، لا ما في خسارة. ها ايه ولكن المرة صحيح، اللي طافت- صريح. والله صريح. والله إيه صريح. إيه. ولكن المرة خليته مميز 195 وشلت عنك التوصيل. إيه. يعني لو تبي تشتري package بدون توصيل يطلع عليك 220 تقريبا او اكثر. حلو. فانا شلت عليك التوصيل بس 195 لا نبي ارخص. 180. اسلم. والله يا المقالب اللي هو حاطه ها الا انه يستاهل هالقيمه. بس ابو خالد لا نبي علمك. المرة اللي فاتت 180، المرة هذه 195. 180 بداية مشروع. وش العرض هذا؟ هذا عرض هذا. انا مسوي لك بخصم 10% المرة اللي طافت. اي حلو. بداية باكجات والحين مناسبة اليوم الوطني 195 كم احطه؟ 95. ايوه. يا رجال كذا عن خسارة، كذا عن خسارة صدق. طيب اسمع لازم نحله. كم 185. 185 مو يوم وطني. احنا 95. طيب 180 نفس العرض اللي قبل. حلو. انا اقول وافق. وافق نصيحة وافق. 180. طيب خلاص بكلم واجيك. وش ما تبي ما يا اخي تبي. تحسب المسالة على كيفي، احط السعر اللي ابي انا. وش يبي يدق على نفسه. شركاء. ما يبي يدق على يفاوض على السعر. ولا طلع صاج. طلع عنده. ايه اللي يقول يكلمك. شكله يكلم ابو خالد هذا. شريك من دوننا. ورن امانه. كم يا عيال؟ هي كم تبوا؟ كم قلتوني؟ نبي خصم محترم. لا 195 مو جايز لكم السعر. نبي خصم محترم. مو جايز لنا. لا نعترض. مرفوض. مرفوض مرفوض. جالسين ننتظرك لنا اسبوع يا اصيل. اسبوع ننتظرك. احنا ننتظر اليوم الوطني عشان العروض. عشان الخصم. نبي الخصم اخر شيء كذا. طيب زين خلاص دقيقة. هو يكلم العين. هذا الحين يكلم ابو خالد. وش اللي تبي ايش؟ وافق. تكلم انت. وافق على السعر. وش من- كلم يا عيال انت. من تكلم؟ ها كلمني رجال وش. يا ضاري ما له امان. ما له ما. بشر. خلاص زبط. زبط. ايه خلاص حدثنا شو اسمه. شو اخلاقك قافله. لا دعوة. ايش بلاك؟ خلاص تطلب الحين يطلع لك ال package 185 شامل التوصيل. شامل التوصيل. كفو صفقة الاصيل صفقة الاصيل. يا سلام. شامل التوصيل 185 نفس عرضها الاول. تقريبا ايه. بمناسبة اليوم الوطني. نعم. حتى لو هذا الكمية. اخر عرض اخر عرض اخر عرض. هذا طابخه ولعيونك. بغى يكبرها. عاش. يا جماعة نرجع لموضوعنا. هذا ال box box المقالب. فيه 10 مقالب انواع واشكال. 10 منتجات تقدر تسوي بهم مقالب. يا سلام. كل منتج يقول الزين عندي. السعر 185 ريال. اذا استخدمت كود الكود اللي هو KSA 95. 95. إذا ما استخدمت ترى لا استخدموا الكود KSA 95. توفرت الكمية، والكمية يا جماعة محدودة. الحق واطلب والله يبارك لكم. 185 ريال فقط. نعم. يا سلام بيض الله وجهك. وجهك ابيض. عاش والله ابو خالد. ايش مالك؟ يا مال العز. راعي الحمى راعي الحمى. ما شاء الله تبارك الله يكثر الله. خير معزب. عاش الله يكثر خيرك خيرك ويغنيك. ما شاء الله عاش ابو نايف. ايش اليوم عزبنا طالعين بنا بالحامه وزادها الخصم اللي هو على عرضه. الله يبيض وجهه. وجهك ابيض. الله يبيض لا وجهك. تحرجوني لا اسطرك معاه. هو مسطرنا شكله. عيش يا صيد عشت الله يكثر خيرك. عاش. عاش ابو نايف. يا حبيبي صورنا انا. عاش ابو عاش. كفو والله كفو والله انك كفو. سلام. بسم الله ما شاء الله تبارك. ايه بالكوسه. اوه ما شاء الله تبارك الله. عاش والله ابو خالد. شيل يا عم الشيخ شيل. شيل يا عم الشيخ شيل. شيل شيل شيل. عاش عاش. ما شاء الله ما شاء الله يا سلام. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وقال صلى الله عليه وسلم ذات مرة: إذا قامت الساعة وفي يد أحدكم فسيلة فليغرسها. هذا كله دعوة لفن العطاء دون أن يكون هناك انتظار يقتل مباهج ذلك العطاء. فرسالة اليوم: أعطي ما دمت تستطيع العطاء.